السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بكم في هذه السلسلة. فكما وعدتكم سابقا، سلسلة تتضمن مجموعة من دروس تعلم قراءة اللغة الفرنسية. فهذه الدروس هي جد مبسطة، سنتعلم فيها قراءة اللغة الفرنسية خطوة بخطوة من الأول حتى إتقان قراءة هذه اللغة. فهذه السلسلة هي موجهة للكبار والصغار أيضا. فلنبدأ على بركة الله. فأولا كي نقرأ اللغة الفرنسية لازم نعرف حروف هذه اللغة بالتفصيل، يعني لازم نعرف الحروف كي نستطيع قراءتها. فحروف اللغة الفرنسية هي 26 حرف تعرفنا عليها في الدرس الأول في القناة بالتفصيل، لا بأس سأعيدها معكم مرة أخرى. فالحروف تبدأ ب A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. فبالنسبة لهذه الكتابة، يعني هذه الحروف الكبيرة تسمى ماجيسكول، وهذه الكتابة الصغيرة أو هذه الحروف الصغيرة تسمى مينيسكول. فسأعيد قراءة الحروف مرة أخرى، ولكن هذه المرة رددوا معي: A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. إذن فهذه هي حروف اللغة الفرنسية. فهذه الحروف تنقسم إلى قسمين: les voyelles et les consonnes. فلي voyelles هما 6 أحرف، هما A E I O U Y. A E I O U Y هادو يسموا ب les voyelles. فلي consonnes هما B، يعني باقي الحروف اللي بقاو من لي فوايل هما B C D F G H J K L M N P Q R S T V W X Z. فهادو هما لي كونسون، يعني هادو حروف عادية لي كونسون. فهاد لي فوايل اللي هما A E I O U Y الدور نتاعهم هو كنستعملهم باش نقرا لي كونسون. فميمكنش ليا باش نقرا لي كونسون اللي هما B C D F etc. فميمكنش ليا نكون كلمة من B حداها C حداها D، فلازم نفرقهم باللي فوايل. فكيف قلت سابقا، الدور نتاع لي فوايل هو بحال الشكل في اللغة العربية، بحال الفتحة والضمة والكسرة. هذاك هو الدور نتاع لي فوايل، كنستعملهم مع لي كونسون باش ننطقهم. فمثلا عندي B plus A ça donne با. فميمكنش ليا نقول B بوحدها، فلازم يكون حداها فوايل. فكنقول يا اما با يا اما ب اما بي بو etc. بالنسبة لسي، مثلا سي حداها او كنطقها س. بالنسبة لدي مثلا دي بلس اي سادون دي. فهادو غير بعض لي زيكزامبل اللي غادي نشوفو فيهم كيفاش كنربط ما بين فوايل او كونسون. اف بلس او سادون
فو. وانتبهوا هنا للنطق، فكما قلت سابقا النطق هو ضروري ومهم، يعني لازم تنطقوا الحرف بطريقة سليمة وصحيحة. إذا انتبهوا معي إلى النطق. ف F plus U ça donne FU. G plus O ça donne GO. Go. J plus E ça donne je. Je. K plus Y ça donne qui. Qui. L plus E ça donne le. Le. M plus I ça donne mi. Mi. N plus A ça donne na. Na. P plus E ça donne peu. Peu. Q plus U ça donne Q. Q. R plus O ça donne ro. Ro. S plus I ça donne si. Si. V plus A ça donne va. Va. Z plus E ça donne je. فهذه بعض الأمثلة نتاع دو لتر الأول كونسون والثاني فويل، فكيتنطقوا على هذا الشكل. فهادو فقط بعض الأمثلة. الآن غنمروا نتعرفوا على لي فويل، ولكن هذه المرة لي فويل كومبوزي. ففي الأول قلنا أن لي فويل هما أ أو إي أو Y، ولكن هذه المرة غنشوفوا فويل كومبوزي، يعني لي فويل مركبة. كومبوزي هي مركبة، يعني عندنا دو فويل واحد حدا الآخر. مثلا أو. أو غنلقاوها في شي كلمة، غيخصنا ضروري نعرفوا كيفاش كتنطق أو. فما يمكنش نقول أو مي كتنطق ب أو. أو. إكزامبل بوم. بوم. فهنا بوم كتعني الكف أو راحة اليد. بوم. دونك إلا كان حداها أو كتنطق أو. بالنسبة لأ إي، إي كتنطق إي. إي. إكزامبل فخي. فخي. فبالنسبة لي فخي هما المصاريف أو الرسوم، يعني مثلا لي فخي دانسكريبسيون رسوم التسجيل أو مصاريف التسجيل. دونك اي كتنطق ب اي. اي او ايضا كتنطق ب اي. اي. اكزامبل تي. تي. بالنسبه لتي هي غشاء الوساده او يعني غطاء او غشاء الوساده يسمى بالتي. دونك او كنطقوها ب او. اي كتنطق ب اي. اي او كتنطق ايضا ب اي. بالنسبة لأو إي، أو إي كيتنطق إي، أيضا كيتنطق ب إي. إكزامبل تخيز. إي تخيز. بالنسبة لأو أ أو، يعني هنا عندي 3 فوايل، أو أ أو كيتنطق ب أو. أو. إكزامبل غيدو. دونك أو غيدو. لو. لو هو الماء. دونك او ا او كتنطق ب او. بالنسبه ل او اي، او اي كنطقوها ب وا. وا. اكزامبل غوا. غوا هو الملك. فهنا بالنسبه ل 13 كتعني رقم 13. غيدو كيعني الستار. غوا كيعني ملك. غوا. دونك او اي تنطق ب وا. الان او حداها او كتنطق ب او. او. اكزامبل سو. سو يعني تحت. سو. دونك او او كتنطق ب او. بالنسبة ل او اي، او اي تنطق ب وي. وي. اكزامبل كوير. كوير. كوير هو جلد، هو الجلد، يعني جلد الحيوانات ليس جلد الإنسان. كوير. ف او اي تنطق ب اي. اكزامبل 13 اي. او ا او تنطق ب او. غيدو. او اي تنطق ب وا. غوا. او يو تنطق ب او. اكزامبل سو. او اي تنطق ب وي. كوير. اكزامبل نتاع كوير. فالان غنمروا نتعرفوا على دي زيكزامبل او امثله، غنشوفوا بعض الكلمات اللي غنطبقوا عليهم هاد الشيء اللي تعلمنا. فالمثال الاول
عندي قام قام. فهنا قلنا الجي اللي حداها او كتقرا غو قام. دونك هادو اللي بالاحمر هما لي فوايل. فالا ما كانش عندي لي فوايل ما يمكنش ليا نقرا هذه الكلمه، فما يمكنش تكون الجي حداها ام ما يمكنش نقراها. دونك ضروري من لي فوايل باش يمكن ليا نقرا. دونك قام قام هي الميمحات. وهنا غتقولوا لي علاش درنا دوزيام يعني جوج من ام. فهنا كيتسمى دوبل كونسون، كنستعملهم بحال اللغه العربيه فاش كنستعملوا الشده، فبالفرنسيه كندوبلو الكونسون يعني كيتسمى دوبل كونسون. فهنا كنقرا غوم غوم. فهنا مثلا الا عندي غير ام وحده فغنطق غوم غوم، ولكن حيت عندي دو زام فكنقول غوم غوم، كنضغط على هاد الام. ليكزامبل الثاني ناج ناج. فقلنا او اي كتنطق ب اي ناج. دونك كيف قلت سابقا ضروري من لي فوايل في الكلمه باش تنطق. دونك او اي كتنطق ب اي ناج ناج. فهنا غوم هي ميمحات، ناج هو الثلج، لا ناج هي الثلج. مور مور. ف ام حداها او فوايل او كتقرا مو مور. فبالنسبه للمور هو الجدار مور. بيسيكليت بيسيكليت. فوالا هادو اللي بالاحمر هما لي فوايل. دونك بيسيكليت. فبيسيكليت كتعني دراجه، دراجه هوائيه. بغاس بغاس. دونك لي فوايل اللي عندي هما او او. دونك بغاس بغاس كتعني فرشاة بغاس. الكلمة الموالية فيل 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 كتعني مدينة. دونك في بلس اي سادون في فيل فيل. هنا عندي دوبل كونسون فيل. نوي. فسابقا قلت ان او اي كتقرا وي وي نوي نوي. هنا تي في اخر الكلمه لا ننطقها نوي. امي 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 صديق. بالنسبه لنوي كتعني ليل. فقلنا ان او اي كتقرا وا. دونك هنا نوا نوا. بالنسبه هنا اكس لا ننطقها. دونك نوا هو الجوز نوا. الكلمه الاخيره سكر سكر. دونك السكر هو السكر. وبهذا كنوصلوا لنهايه الدرس الاول. تعرفنا فيه على اساسيات القراءه، شفنا الحروف او لي زالفابي، تعرفنا على اقسام الحروف اللي هما لي فوايل اي لي كونسون، وايضا شفنا لي فوايل دوبل اللي ضروري نعرفهم باش ننطق الكلمه، وشفنا لي فوايل كومبوزي اللي كيتستعملوا بزاف واللي ضروري نعرف كيفاش كيتنطقوا لانه غالبا كنلقاهم في كلمات وخصني نعرف كيفاش كيتقراو. شفنا دي زيكزامبل. نتمنى يكون كلشي واضح لكم، ونتلاقاو في الدرس الثاني ان شاء الله.